السلام عليكم المتابعين ديالنا العزاز داخل الوطن وخارج ارض الوطن، تحية لكم كاملين خوتي وخواتاتي بدون استثناء، ومرحبا بكم والف مرحبا دائما وكالعادة في هذه القناة المتواضعة. شكرا لكم على les commentaires ديالكم الزوينه، شكرا على اللايكات ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم المادي والمعنوي لهذه القناة البسيطه، جزاكم الله كل خير. اولا وقبل كل شيء عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي، وطول العمر والرزق والتيسير وكل ما كتمناو ان شاء الله يا ربي الحبيب. الله يجعل سيدي ربي يحقق لكم المتمنيات ديالكم يا ربي وهاد العواشر، ويرحم جميع الاموات ويشفي جميع المرضى يا ربي العالمين. نهار جديد او vlog جديد في قناة ازرو تيفي. خوتي العزاز كيف ما كتشاهدوا اليوم يعني يوم الاحد، كيف ما كتشوفوا جينا لهنايا لهاد البلاصة، لهاد الغابة المعروفة باشجار الارز. خوتي المتتبعين جبنا محمد امين، سميت هاد البلاصة؟ هذه الغابة. الغابة فين؟ قول الغابة ديال ازرو. يهضر مع المتتبعين بعدا، سلم. السلام عليكم متتبعين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. نتمنى تشاهدوا هذا الفيديو، ديروا لايك وفعلوا الجرس، ونتمنى ديروا بزاف، تكبسونا بزاف في التيك توك بزاف، ودخلوا لقناة ازرو تيفي وديروا لنا les commentaires، كثروا لنا les commentaires خوتي المتتبعين. قولوا اولا لا جايين هنا باغي لا يتغداو. جيتي لهنا دابا هذا النهار. باغي يتغداو هنا. بغينا نتغداو هنايا وانا نسيت كورة. نسيتي كورة. قال لكم راه بغيت نتغدى خوتي المتتبعين، ولكن للاسف الشديد ان محمد امين مسكين نسى الكره ديالو، ودابا محمد امين غادي يعاونني باش نجبدو ال paquetage ديالنا من الطوموبيل. يلا ودا السي محمد امين، نهزو انا ووليدي. يلا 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 يا بسم الله توكلنا على الله. كتمشي تا ديما غير الحاجة الخفيفة. هاد شحال ثقيلة ديك الطبلة، او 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 ثقيلة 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 المشاهدين ثقيلة. هاك هاك هز، سير سير لهيه. يلا جبد. خوتي المتتبعين راه جينا باش نديرو اليوم واحد الطويجين هنايا في الغابة. خوتي المشاهدين احنا جايبين معنا الخضرة ديالنا والفراش ديالنا. هذا راه الفراش ديال المتابعين، نتوما كيف ما كتشاهدوا غادي نفرشوا هذا الباش هذا من التحت ما توسخناش الفريشه ديالنا. هنايا المواعن ديالنا. يلا فين غادي نبنيوها محمد امين الدار؟ هنا. تما. هانتوما وديال. السلام عليكم اهلا المتابعين العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس شوية؟ بخير؟ دائما انا كان الدور ديالي كنشعل العافية. يا ربي السلامة يا ربي السلامة. ماشي العافية فين الناس ولا كانش غير في الغابة. غير في الغابة. الدور ديالو قلت المتتبعين اللي بغا يوصل لكم ان زعما حنا ما كنعرفوش نشعلوا العافية في هذه الغابة. هاي شعل العوافي. اصلا هنايا كاينه بلاصة، حيت هو كيعرف اخوتي الطريقة باش كيشعل العافية باش نديروا الطاجين. يعني غادي يصاوب لنا الحسين هاد الحفرة هادي. نتوما عارفين يعني دائما يعني هذا. واش جبتي ديك الشطبه قدا قداش؟ هادي علاش جبناها دابا ما تلقاش شي عود لي ناشف. ياك. لا دابا هادو راه هما تقلبي كتقلب في الشجر يعني حتى بسم الله حتى كتلقى يعني بحال هاد النوع هذا يابسين. يابسين، حيت راه دابا الشتا دازت الشتا. فازقه الارض وفازق الشجر. دائما كتشوفوا الشطبه ديال الكروش الا ما موجوداش تما كومغار كتكون هادي. انا الاغراض محددة. ها تما محمد امين راه كيصاوب لنا الفريش تيفرش. المهم كل واحد والدور ديالو. جبناها وقيله. ماشي. جبناها. جبتيها؟ هاد السيد صافي تاكل مع البريكاس. لا، لا، ها انتم محمد امين اخوتي المشاهدين مسكين راه حادق. تقولوا محمد امين واش ما تي هاوديك البريكه. واخ. اش كدير يا محمد امين؟ ها؟ ما كفاتش. ايوا ماشي مشكل، حنا غير دايرين الرحلة. واش عندنا نجيبو الدار كاملة لهنايا؟ حنا غير دايرين دابا غير الرحلة وصافي. ها؟ دايرين حنا غير الرحلة صافي، بركة كافيه انا وشيطه، بركة علينا. تبارك الله ما شاء الرحمن اخوتي، الحمد لله والشكر لله على هذه النعمة اللي عطانا الله بهاد الشتيوه هذه اللي طاحت والله العظيم من الارض. تبارك الله رجعت شوية خضراء. هاكا الحسين ها البريكه. قال لك باباك جيب له العواد الغلاض. نتوما شوفوا تبارك الله الطبيعة كي دايرة والشجر، يعني هاد البليصه هادي معروفة بشجر الارز الرائع. او خسرتي انا. هانتوما خوتي المشاهدين الحسين. شعال العافية ودير المشاهدين. راه البوطه، نشعلو البوطه. واخ جيب البوطه لباباك، جيب. هانتوما المتابعين ديالنا العزاز. هز محمد امين، هز ديك البوطه محضرة العافية، هز هزها. تتقوي. شحال كتهزها من تما انت؟ ça va pas. انا شمين شي الحوايج تهزها من هنا، من هنا. باردة. تنقزتي عاد كتقول باردة. سيدي لها شي شوية د الزيت اللي يدك. لا فوتنيش بزاف. يلا دابا قلب على العواد الغليظين اللي غادي يطيب، اللي غادي يطيبوا لينا الطاجين. هم تحت الكروش. ما كاينش الكروش. كرفساتك الحسين هاد العافية عاد شعلات. بس كاين العواد بغيتي تشعليها. العافية شعلات، بقى دابا الدور ديال الطاجين. شكون غادي ينصب لنا؟ انت ولا انا؟ ايوا انا بغيتي نصبك. عيط الميلوده ولا ملكه بنت تنصب؟ انا غير كنصب ديما. بقات ملكه هاد البلاصة دابا كون شاتها كراتها ب 30 اورو. ملكه بنت تجي تريح هنا ها وتشربات وتشربات هنا في هاد الطبيعة. الثلاجة ديالها مع 7. هنا راه تحلي الثلاجة اختي مع 11 د الليل ويجيك الجوع. ماشي هذا. لا زيد. كنقول كراش جايب ليا انا، دارت غير حدايا انا. يلا ما تنساوش تتزوجوا معنا عند ال live. نتقشبوا. تحية للجميع. شاهدوا معنا la vidéo من الاول حتى الاخر. مازال خوتي المتتبعين تشوفونا نصبوا الطاجين ونديروه يطيب وناكلوه، وحنا ناكلوا الطاجين وانتم ديروا لنا اللايكات وبارطاجوا les commentaires ديالكم الزوينة اللي كتهمنا. شوفوا تبارك الله على الطبيعة شحال غزاله ما شاء الله وتبارك الرحمن. واش كاين كروش تما؟ وهذاك راسه هاي كروش. الفولاش. القرفول ديرو في هاد الشبيكه. يلا القرفول، حتى القرفول. هنا كاينه العطريه. الفول ديروها، ها هي، هي ديك شور. حتى وحده ملي كتصاوب طاجين. هادو ديال الشلاضه. ايوا الغراب كيغرغر. ما تكوناش غر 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 غر. عيطي الملكة بينو، عيطي. المتتبعين ديالي كاملين. هذا تقول الناس اللي في داخل الوطن وخارج الوطن بدون استثناء. اييه. ونعيط لبنتي لينا. ايوا. اجي مرحبا بك. ما في. هنا. هنا فين غنجيبها؟ هاني تبقى تلعب. لينا تلعب هنايا. غتلعب معايا كرة. تتشبع. انتم المشاهدين ديالنا الخضيره اخوتي المتتبعين. ايلين ومينو النار يا خوتي اللي ما عندناش باش نبالا ما نعاود لكمش. هاي اللي امي و potager ما كاينش. هاي اللي امي الجالية كاملين المتتبعين والقنوات اللي بغا ندعموه يجي مرحبا به. هاي اللي نو مينو اجيو مرحبا بكم، غير عمروا ال coffre ما نعاود لكمش. اودي هاي اللي نو مينو واجيو مرحبا بكم. حنا راه بابنا مفتوح، واخا بدلنا القفل وعطينا السوارت للناس ولا كاين هذاك القفل راه غير المهم انتم تما راكم عارفين. ودي المتتبعين راه السوارت عطيناهم غير للناس اللي لاباس عليهم، الناس اللي غادي يقدروا يحلوا داك الباب. هو المهم تابعوا معنا الفيديو. واللحمة اخوتي المتتبعين راه كثير ما نعاود لكمش. ها الربيع ديالي، هذا الربيع ودي المتتبعين ولا كاين c'est dommage. لو قناريه ما كايناش ولو جنباله ما كايناش، عندنا القناريه والجنباله ودي المشاهدين. ايوا دابا غادي نديروا هاد الحلمة هنايا في الطويجين ديالنا، نمشيو نغسلوها. وها الفول التالا. شاهدوا معنا جمع la poubelle تما، جمع تمايا. نحتاج la poubelle في لا هما. نخلطوا الطريه ديالنا. جبتي التومه؟ جبتها واحد الرويس، ها هو قدامكم تشوفوا. صافي. ايوا راه مازال الاخر، انا غادي نجبدو من ال sac. ايه هذا هو حاليا. الطاجين هذا ديال الزربه. ها؟ الطاجين ديال الزربه هذا. طاجين ديال الغابة ماشي ديال الزربه. ديال الغابة. ديال دابا تشوف كي غادي يجي تاكل عليه صبيعات يديك. انت لا المتتبعين كاملين شاهدوا معنا هاد الطاجين اخوتي، وغادي نوريكم الكواليس ديالو. ديالي العزاز. وصلتي على النار. الطويجين ديالنا هو كيردح. يا. ما نعاود لكمش. اودي هاي اللي نومينو، ها هو الطاجين ديالنا كيطيب. ونتمنى تقبلوا علينا الطاجين بالفول وخيزو بطاطا، ايوا وداكشي اللي قسم ربي ديال اللحيمات والتوابل ديالنا راه كلشي ما كاينش واحد المزيوده. ها نتوما ديال لاله زهيرو. شاهدوا معنا خوتي هاد الطاجين هذا ان شاء الله كيفاش غادي نديروا ليه. حقكم في الجنة يا المتتبعين. ها انتم دابا نمشي لداري نشوف الشليضه ديالي ونشوف. حتى الدراري يجمعوها فيها العواد. انا واش طيب هاد الطاجين هذا. سمعوا هاد الملعوق، خلوا بلاصتها نشوف. هادشي هو ديال المتتبعين ديالي. قال له حديته مخزن، وجبت معايا هاد النفع القوام ديال الزميطه ديالنا، يعني كنقي بشي شوية بشي شوية. دابا جبت هاد النفع هذا باش نقية هنا في الطبيعة خوتي المتتبعين، مع العوينات على قد الحال. اللهم هنا بعدا في الطبيعة داكشي يا سلام. ايوا والشليضه ديالنا احنا غادي نوجدوها بالخيار ومطيشه والبصيله ها هي. ايوا المهم حقكم في الجنة وديال المتتبعين، ونتمناو التشجيعات ديالكم لهذه القناة. جزاكم الله كل خير، دعموا لنا هذا المحتوى البسيط، جزاكم الله كل خير في ميزان حسناتكم والرحمة لوالديكم. راه ما كنديروش شي حاجة اللي راكم ما عارفينش، غير حنا كنبغيو نوريوكم هادشي وانتم تعاونوا معنا. الله يجازيكم بخير بالمشاهدة الكاملة وباللايكات وبليكم. انا واحد الحاجة نسيتيها. شنو نسيت؟ شنو نسيت؟ البراد والكيسان. خوتي المتتبعين ما جبتلهمش راه باش الكيسان، تعرفها ما جبتلهمش خوتي. البراد. ايوا هذا ما عطا الله خوتي المتتبعين، وكان يمشيو عند عمي علي، هو غادي يديبانينا بشي شوية ديال اتاي واحد البراد. المهم يسلف لنا واحد التعميره. هادي خليتي بها عاوتاني. والله العظيم الا نسيت، لان ما قاليش باننا غادي نخرجوا، كان ناوي باش يمشي عند الوالد ديالو، ومنين عيط لهم وقال له راه حنا ما كاينينش. هذاك الشيء علاش اخوتي ما عولناش باش نجمع ال paquetage ديالي من الليل. المهم غير نضنا درنا غير تسليكه بنت عليكه وصافي. المهم هذا ما كان، المهم نقضيو باش ما كان. اللي مهم هو الخبز والطاجينه، حنا راه حنا جبناه. وهذا ما كان ودي المشاهدين ديالنا العزاز. اخر كلمة. اخر كلمة، الرحمة للوالدين ديالكم والنجاح لوليداتكم والشفاء لمرضاكم، والله يجعل سيدي ربي يرحم جميع الاموات يا ربي، ترحمهم وتوسع عليهم وتسكنهم في جنة الفردوس. ومن هذا المنبر خويا كوكو راه ما سولش فيك صديقك كانت خلاه في الحساب. واش بنت انا خليتيني نبان انا. هو راه اليوم خدمته عطيته غير الكاميرا، كاين غير صور ورا ليا. وتحية لكم اودي المشاهدين كاملين، تحية للجميع، تحية للجميع، جميع الاخوان والاخوات، المتتبعين ديالنا العزاز، الرجال كلكم وعيالات راكم عزاز ودراري وغاليين. وبنات. وكلكم في القلب، وكلكم نحبكم في الله كما كتحبونا. جزاكم الله كل خير، الله يرحم لكم الوالدين ديالكم ويعطيكم ما كتمناو. اما نتوما تشاهدوا لنا هاد les vidéos ديالنا، الله يجازيكم شكون اللي بخير. عطاك الساروت ديال هاد الغابة انت؟ انا شديت الساروت حتى انا. انا شديت تيفرقوا السوارت ودي حتى انا الساروت ودي السي ازرو، راه تعطات ليا المفتاح. مزيان مزيان. ها هو الساروت غادي نعطيه لكم، مفتاح غادي الخير. نعطيه لكم على القنوات. ها الدوبلو غادي نخرجوه 5 دراهم، اللي بغى الساروت يجي نعطيه الساروت ديال الدار. ها انتم المشاهدين، ها انتم الساروت ب5 دراهم، لا غلا على مسكين. لا والله يجعل ربي يهدي النفوس وصافي. هذا ما آمين. نقولوا. مرات الطاجين في بلاد وزهرة في بلاد، ماشي مشكل. الطاجين في الكوزينة وزهرة في الصالون. مزيان. انا دابا راني في الصالون خدامه. يلا تحياتي للجميع، الى اللقاء، يلا مع السلامة اخوتي المتتبعين.